والله لا جا سيدنا محمد. الله معاه جهل علي. هذه كبيرة. جيبوا حطها لي حمزة على حساب. اجي دابا الفطور كيفاش فين غيمشي؟ الفطور عندنا صعيب قهوة. اها. غنديوها للعروس، غنمشيو للعروس. غنمشيو نديوها للعروس. ضروري. العروس دابا باش تكونوا عارفين الحباب، العروس راه في الدار دخلتو. العروس في الدار دخلتو نجاة. لان حنا العادة والتقاليد ديالنا كنخرجوا النهار ديال العرس، كنخرجوا العروس من الدار ديال خالته ولا ديال عمو، المهم شي واحد من العائلة ممنوع يخرج من الدار ديالو، فهمتوني؟ باش تكونوا عارفين هذه القضية هذه. قول له عملنا واحد الطريق دابا. واخ دابا كما كتسمعوا شكون جاب هذا الشيء هذا؟ شكون جاب هذا هذا؟ الله يعطيها الصحة تبارك الله، عملت بيتزات صغارين. شنو هذا كيقولوا له هذا الشيء؟ كروس. كروس. كروس ليلى معروفين رقم واحد تبارك الله. جيبوا الطابله. الخير تقول لي كل واحد شنو جاب. تبارك والقى راجل داخل عامر. الخير الخير الخيرات لداخل. اش انت فين كنت؟ فين كنت انت؟ كنت ناعس عاد. وملي دخلت انا بقيت كنعيط لكم، سمعتيني؟ انا بت مع الحسن. واش انت ما نعستش مع الدراري؟ لا. بت مع الحسن البارح في الليل. اش من ساعة هبطتوا؟ شي الاربعة. انا مشيت مع 1:30، انا ظهري بقى كيحرقني بزاف ومشيت بكري نعس. اللي كيحرقوني عندك الهدية بشي واجب. ودابا باقي هاد اليومين ضروري خصنا نصبروا فيها. غنمشيو دابا. غنمشيو دابا باش نديو لمولاي السلطان العروس ونشوفو كيف صباح دايت في الدار دخلتو. الله يرضى على بنتي، الله يرضى على بنتي، هايتك يا بنتي عاونوا ما بنتي، الله يرضى عليك ووقف مع ماماك. باش المتابعين يقولوا لك تبارك الله على مريم كتعاونهم وهذا. يلا زيد نضار يلا. هذا الفطور جبالة الحرار اللي ما يدوزو عار. تحياتنا للجباله وللريافه والداخليه والكل شيء، كاملين مغاربة تحت رايه واحدة اولا الحباب. الله يخلينا ديما مزيانين في السلم والسلام والامان. تبارك الله على احمد. هذا الشيء جبته من عندك من الدار؟ ومشي من الدار شي مساوم. الله يعطيكم الصحة. المهم هذا الفطور النظيره الحباب اللي كتشوفوا جابوا احمد دابا. شوفوا تبارك الله تبارك الله الخير. شوفوا دابا الحصيرة هذه غتعمر، هذه غتعمر باقي الفطوره اخرين ما جايين. اللهم صل على النبي. واو. اكبر فطور ديال العرس لحد الان ما شفتو غيكون هذا الصباح. هذا غيكون غيحطموا رقم القياسي في الفطورات ديال العروس هذا الصباح. اقسم بالله الا الرقم القياسي غيتحطم هذا الصباح في الفطورات. ها نعيمه تبارك الله. شنو هادشي بان لي بحال شي كلاصه هنا، بحال شنو هادشي هنا يا سعيدة؟ يا سعيدة شنو هادشي؟ قول لي انا دوختوني. بحال البسبوسه باللتشين مسقيه باللتشين. تبارك الله تبارك الله. شوفوا شوف اخليهم تيعمروا هذا الحصير. اخليهم تيعمروا هذا الشيء تبارك الله، وغنجوز معكم هذا الشيء بالعرض الباطئ. تبارك الله. شكون هي؟ فرح. الله يعطيها الصحة. هاي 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 على فرح حتى هي شاركت تعاون. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الله الله. والعاشقي في النبي صلي وعليه، اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. جاه النبي، جاه النبي العظيم، جنات الصابرين، نار القوم الكافرين، اللهم صل عليك يا رسول الله. احسن زغريته في العالم يا بنتي عندك، الله يحجبك يا بنتي، الله يحفظك من العين. ياك بعد عندك زغريته خطيرة بحال حور العين. والله الا بحال العين. الله يحفظك اختي نعيمه، حتى انت تبارك الله وليداتك ما شاء الله، الله يحفظهم لك. شكرا لينا اخي علي بزاف. اللهم بارك. با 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 با. وشوفوا دابا هاد الخيرات كاملة وقال لك باقي. شي تسفيقه، شي تسفيقه المشاهدين معانا، شي تسفيقه معانا تبارك الله. باقي زيدي. هاي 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 ضربوا لي على سير هاي. اصل الله إلى جا سيدنا محمد اللهم عجل. يا سير ضوان جا زاز اللوز او بردود زاز اللوز. هاي قال هذا موسى الزغانغان اللي كيقلبوا عليه. حصلتي يا العفريت، حصلتي. شوفوا الحباب دابا عندو معكم من هنا او وصال. قلنا شنو هنا قلت خلينا مع الفطورات. شنو هنا؟ تبارك الله ما شاء الله، هذه كرواسه، هذا الفقاس، الكيكه، العواصر، دانون، هنا الحليب والعصير، كروس، مطلي، هنا الشنيك، هنا البيتزا، شقولوا لها ملفاي، الحلوى، البغرير، الحلوى الزليجه، الملوي. شنو هذاك؟ شنو هذاك اللي تما كيشاهي؟ هذا التحلية، التحلية كتشاهي. هاد التحلية هذه من جوج، وحده واقيلا ديال ليلى، وحده ديال نعيمه، راها تبارك الله عليهم. زين، راه وحده ثلاثة ديال واقيلا هذه اللي عليها القرقاع والاكاجو. تبارك الله فنانين، تبارك الله ما شاء الله. العائلة الفرق كاملة من الزيتون للكبير، كلشي شارك في الفطور، كلشي شارك. تبارك الله على الازرق، ماشي العائلة ديالنا، حتى العائلة ديال سعيدة اصلا الازرق. ما عندك فايده. ولان وتشوف ملي كتسمعوا الحباب العائلة الازرق باش تعرفوا حنا كاملين عائلة واحدة، يعني خاي عبد الخالق مزوج عاوتاني من العائلة اللي هما الازرق، عاوتاني العائلة ديالنا. تحياتي لهم كاملين ولهنا خطيهم، وان شاء الله الشيء هذا يرجع لهم ساعة الخير. لا عائلة ما كاين والو، لا لا لا، zéro zéro، العرس zéro بلا عائلة الصراحة. صوروا لما هي الاساس. حلوة الحلاوة ديالها، حلاوة والله. شوفوا تصوروا لما كانش العائلة كيفاش غيحضر هذا الخير هذا، من غيحضر؟ شنو عاد وجد يما العروس مسكينه بوحدها؟ ما يلا شنو عاد وجد؟ باقي ماشي فطورات عينا مسناهم، باقي تعطلوا. يا اذا دابا خصنا توصلوا اخرين بالفطورات ديالهم، ديك الساعة نتحركوا عند مولاي السلطان. غنقسموا ان شاء الله يا ربي عند العروس والزهرة ديالو. ديو تما الكفرة وخليو هنا طرف صغير، واللي باغي يجي يبقى ماشي يبقى باش ما نتعطلوش. ياك اذا نديو النص الفطورات اللي يجي يبقاو هنايا باش ما نتعطلوش على مولاي السلطان، لان دابا راه 11 راهم جاعوا هو الوزارة ديالو، ومعاه عاوتاني تبارك الله دار عامرة تما ديال خالته، معاه الدراري والاصدقاء بزاف، صالون عامر تما، خصنا نديو لهم الفطور. يلا يلا قسموا دابا هادشي. بلاتي بلاتي، هي مقصود هادشي. ها؟ السواني السواني. الحبات عاد تعطلوا. شحال موقدكم من حبه؟ لا سواني باش ما تعطلوش. سينيه هنا، سينيه هنا، سينيه هنا، وسيروا يلا. التحلية تمشي وحده يبقاو جوج. صافي توكلوا على الله. السينيه تمشي وحده. انت هادو بيتزات عاوتاني تبارك الله. يلا جاو ها جوج. البيتزا تمشي وحده تبقاو جوج. التحليات فين أربعة هما جاو جوج، ها جوج ها جوج. يمشيو النص ويبقاو المهم يلا. يلا. يلا سحب طرب يلا يلا. هذاك خصنا نعملوا معاه واحد اجتماع مغلق. خصنا نعملوا معاه واحد اجتماع مغلق بوحدو. بخير صحة لاباس، الله يطول في عمرك. مرحبا بك عندنا من الخي أمينة، مرحبا بك. هلا العموم، اوكي صباح لاباس عليك، مرحبا بك، نهار كبير هذا، زيد يلا. دراري شوف حنا والعاشقين في النبي صلي وعليه والله صلي عليك يا رسول الله، والله صلي عليك يا رسول الله. جاه النبي، جاه النبي العظيم، جنات الصابرين، نار القوم الكافرين. والله صلي عليك يا رسول الله، والله صلي عليك يا رسول الله. صاف. لاباس عليك، بخير، صحة لاباس، انا مرحبا بك. الله يبارك، اهلا بكم. انا ودي مرحبا بك سي محمد، صباح الخير. صبحتي بخير، عزيز شي شوية. شنو ساعة عرفت البارح؟ ها؟ وانا 1:30. الديرة تما خاي فطر كمان عدلو مع بعض، بنعدلو شوية شوية. هذه فرق الدراري، فرقوا شوية هنا شوية هنا، طوموبيلات فرقوا شوية هنا شوية هنا. راهو السواني يا صاحبي، راهو السواني اللي هنا. السلام عليكم، مرحبا بكم. يلا شوية شوية، فرقوا شوية هنا شوية هنا، تحت 3 طوموبيلات. عملوا شي هنا شي هنا مش الفضايل ارتنا لهنا مع الدراري، هذيك عامرة بزاف تما. سير رافين عند الحسن الرضوان. المهم شوية شوية. اكرم اكرم صافي راقلت المسائل هنا محمد سعيد. هادشي هذا جا هو هذا كان المهم جا صافي تبارك الله. كفر عامر شوية بلاتي الا ما قدرتش. ايوا ودابا تبارك الله ماشي بالفطور للعروس. شوفوا تبارك الله شحال ماشي، شحال من طوموبيل ماشي تبارك الله، شحال من طوموبيل عاد زيد 207. هادشي حبيبي ما جابش الطوموبيل ديالو ديك الراجل تصاب ودا منير ابينو منير. ايوا دابا جبرتونا ماشيين بفطور للعروس. تبارك الله شحال من طوموبيل نقلب لكم وتشوفوا تبارك الله ما شاء الله. لا لا الحمام الله يجيبكم على اخر 45 تبارك الله. 45 اللي مشينا وجينا كنا حسبناها. وتلاقاونا اخرين في الطريق 15. دابا حنا واخا ما طلعناش غنشوفوا الفيديو. تشوفوا الفيديوهات تبارك الله. شي مورا محمد الله الا كايس تبارك الله. حرارة تبارك الله لنا التشويت بعدا. يا محمد علي الحبيب. هذا علم. انا مدابز معاك لا هضرش معاك. انا ما رضنا في اليوم يا عباد الله ما رضنا. تصوروا العالو اللي في الطوموبيل دابا اللي كتشوفوا عنده الطوموبيل كيقول له اجي لي عندي. هو قال الطوموبيل كيمشي اللي عنده واخا ما كيعرفوش. عرفتي شكون يعني مشكل. ولفوا محمد سعيد، محمد سعيد ولفوا محمد سعيد كيعملوا، لان عزيز عليه كيعملوا الخطر بزاف. كيمشي لعنده كيعطيه الساروت، كنقول له علاش كتعطيه الساروت؟ كيقول لي خلي ما خصنيش يبكي. ويلا نقول له لا ماشي مزيان هذو الفوا القاعدة. انا اي واحد دابا يمشي يعطي الساروت يمشي معاه يلصق فيه. دابا ركبوه قال له كلاكس حيدها من كلاس كلا ولا هذيك، ولا شوف شي طوموبيل تحركات وما طلعش فيها في الدار صافي يبقى بالعادة، يبقى يتمرغل في الارض. واش بالضربو ما هي وباقي صغير ما يعرفش. يلا خصنا واحد الخاطر معاك. البارح الدار ديالي فتحوا لي عند الهزن، صباح الدار ديالي كيحرقني اقسم بالله. واش بنعملوا؟ يلا الانسان ما صبرش. دابا حنا قرابين نوصلوا دار خالته، باقينا واحد 2 كيلومتر. دابا هذه عرض هذا الفطور. والله الا عرض هذا الفطور. اما دابا كنكونوا ماشي مع العروسة. ويلي كيف عاد تكون؟ دابا خسارة العروسة قريبه. اي عمشوا ندور على الرملة. ندوروا على الرملة. نعملوا الردة. عمشوا على الرملة عاد نعملوا الردة طويلة تجي بعيدة شوية. والله كل حديد بزاف. كلشي شي 60 طونوبيل واقي او اكثر. لا قال السيكتور اكثر. هي على الحمام 45 45 ما كان والو، عندكم واحد 100 طوموبيل ماشي اخويا، ماشي كيجي معاه. الرد عندكم فيها واحد 100 طوموبيل الفوق. تبارك الله. اللي ما عندوش يكره، والله الا اللي ما عندوش يكره. الشباب عزيز عليهم محمد، قالوا له ضروري يعني عمروا معاك في العرس واخا ما عندناش الطوموبيلات. والله الا شحال الدراري الاصدقاء اللي ما عندهمش الطوموبيل الا كراو مساكن طوموبيلات باش يعمروا معاه ويحضروا معاه. السلام عليكم العموم، كي صبحتوا؟ سبني غنجيبو الفطورات اللي باقي ما جاو. جاو الفطورات اللي باقي جاو من اللي رجعوا. تبارك الله. لا الحمد لله. الدراسة والبشر دراسو والبشر بزاف. والله الى العرس تبارك الله. احنا وصلنا دابا. بصحته. والله انا حمقني العرس. احنا دابا وصلنا دابا. الدار هي هذه، كلشي موجود. ها هي اللي كتبان لكم. العرس تبارك الله فيه كلشي موجود. فيه النشاط، فيه الخير، فيه البشر. النشاط فيه الخير، فيه البشر. الحمد لله. الصداع ما كاين شي. والله يكمل عليهم بالخير، والله يجيب لهم التيسير. هذا هو. ها فطور عبد الخالق مزيان. Thank you.